بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفو درس من دروس لا كونطابيليتي، لي زيكريتور دو فان d'inventaire، l'amortissement. غنشوفو اولا لا ديفينيسيون d'amortissement، les rôles d'amortissement، l'aspect fiscal d'amortissement، les méthodes d'amortissement et l'écriture comptable d'amortissement. إذن على بركة الله. De l'amortissement, شنو هو l'amortissement? L'amortissement est la constatation comptable d'une dépréciation de la valeur d'une immobilisation due à l'usure, au temps, à l'obsolescence et à toute autre cause dont les effets sont irréversibles. De l'amortissement كيدار يعني des immobilisations اللي كيكونوا يعني des immobilisations اللي كتوقع لهم يعني كنلاحظوا واحد النقصان من القيمة ديالهم نتيجة ماذا؟ نتيجة التآكل أو الزمن أو مثلا التطور التكنولوجي. فهاد لي زيموبيليزاسيون القيمة ديالهم كتنقص من عام لعام، وحنا في آخر العام يعني كنديروا يعني لي زيكريتور دو فان دانفونتير، فكنديروا يعني ليكريتور ديال لامورتيسمون ديال هاد لا ديبريسياسيون ديال لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون اللي كيتامورطاو يعني ماشي كاع لي زيموبيليزاسيون، لي زيموبيليزاسيون اللي كيكونوا في الحوزه يعني في الملكيه ديال لونتربريز. فمثلا لي بيان كي نو سون با على لا بروبريتي دو لونتربريز، هادو ما يمكنش لونتربريز دير لهم يعني لامورتيسمون لان ماشي ملكيه ديالها. مثلا لي بيان اللي كتكريهم يعني واحد كونطرا كريدي باي مع وعد بالشراء، فهادو ما يمكنش لونتربريز دير لهم يعني لامورتيسمون ديالهم. Les biens qui ne font pas partie de l'actif immobilisé، ما كاينينش في الاكتيف immobilisé، يعني هاد لي زيموبيليزاسيون راه كنخدموهم في الاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، في لا برودكسيون وفي العمل ديال لونتربريز. لي زيموبيليزاسيون اللي ما كاينينش في الاكتيف immobilisé فهادو ما كدير لهمش لونتربريز يعني لامورتيسمون. والامورتيسمون قلنا هي واحد الضياع ديال القيمه ديال لي بيان لي زيموبيليزاسيون ديال لونتربريز اللي كيكونوا في البيلون ديالها، اللي كتكون دايرهم في البيلون ديالها، وكيتكون يعني بطريقه غير يعني هذاك النقصان من القيمه بطريقه غير رجعيه، يعني قيمتهم يعني كتنقص. ويمكن يعني واحد الموبيليزاسيون اللي خديناه جديد فهذا يعني ما يمكنش يرجع جديد، يعني ملي كيخدموا هذا راه القيمه ديال يعني كيكون يعني القيمه ديالو كتنقص بسبب يعني الزمان والتآكل ديالو، ويمكن حتى التطور يعني التكنولوجي. مثلا الا كان مثلا تطور تكنولوجي فكيفقد القيمه ديالته، فهذيك القيمه داك النقصان كنديرو حنايا في لي زيكريتور دو فان دافونتير، هو يعني لامورتيسمون كيكون بطريقه يعني لا رجعيه، يعني ما يمكنش الحاجه ديك القيمه كتنقص وهي فقط يعني دون مانيير بروبابل. يعني حنايا كنحتملوا كنقولوا غير شحال يعني كتنقص القيمه ديال لي موبيليزاسيون ديالنا في كل سنه. وهذا لامورتيسمون هو سي اون شارج بالنسبه للونتربريز اللي كتستافد منها يعني باش تنقص الريزولتا يعني فيسكال ديالها، باش ما كتخلصش يعني واحد ما كتخلصش يعني الضريبه كبيره، ما كتخلصش الياس يعني كتنقص من الياس يعني الضريبه على لامبو سور لا سوسيتي، ويعني لامبو على البينيفيس ديالها. Dans le rôle de l'amortissement, il permet de corriger la valeur des immobilisations et de les faire figurer au bilan pour leur valeur finale. Donc في البيلون يعني ما كاين عندنا يعني valeur d'origine ديال لو بيان ديالنا ديال l'immobilisation اللي كتكون في الاكتيف immobilisé بطبيعه الحال، وكتكون عندنا يعني لامورتيسمون واحد لا سوم ديال لامورتيسمون اللي كيعطينا لا سوم في السنوات لحد يعني فين وصلنا يعني في ليزيكزيرسيس من البدايه ديال الشراء ديال لي موبيليزاسيون حتى فين وصلنا. يعني كنديروا لا سوم دامورتيسمون ديالو شحال القيمه اللي قدرناها ديال النقصان من القيمه ديالو، وكيبقى عندنا واحد الكولون في الكولون الثالث اللي فيه لا فينا يعني شحال يعني ولات القيمه ديالو، شحال كنقدروا القيمه ديالو يعني بعد ما حيدنا يعني هذاك لامورتيسمون. إذا il permet de répartir le coût d'une immobilisation sur sa durée probable d'utilisation. إذا هاد لو كو هذا ديال لي موبيليزاسيون كيتقسم على عدد يعني اون فونكسيون يعني على حسب السنوات
كيعطينا يعني كل سنه شحال يعني قدرنا كقيمه، يعني تنقص يعني تنقصات منها، يعني تنقص كقيمه يعني ديال النقصان من هاد لي موبيليزاسيون. دونك دو ريبارتير اون شارج سور اون سيغتان بيريود، يعني هذه سيت اون شارج قلنا بالنسبه لونتربريز كتقسم يعني على واحد اون سيغتان بيريود، واحد المده معينه اللي حنا كنقدروها كمده ديال الحياه ولا ديال ليوتيليزاسيون ديال الاستعمال ديال هذاك لي موبيليزاسيون. Il permet d'assurer le renouvellement des immobilisations rendues inutilisables. يعني حنا من كنساليو مثلا وصلنا للعام يعني الاخر اللي قدرنا ان قيمته ولات فيها يعني ولات صفر، فهذه فقط يعني تقدير، يعني حنا يعني رغم ان قيمته راه حنايا ولات صفر يعني ما بقاش عندنا شارج، راه يعني ما بقيناش غنستافدوا منه فيسكالمون، ولكن راه هو ممكن نبيعوه ونستافدوا منه باش نشريو مثلا نديروا لو رونوفلمون دي زوميزاسيون، يعني نديرو التجديد ديال لي زوميزاسيون ديالنا grâce à la valeur prélevée sur le bénéfice et maintenue au sein de l'entreprise. دان هذاك اللي تكلمنا بالنسبه للونتربريز bénéfice. Aspect fiscal. Les amortissements sont déductibles de résultats imposables. بالنسبه لاسبي فيسكال يعني الوجهه يعني التوجه الضريبي، فقلنا لي زامورتيسمون سو سون دي شارج كنديرو يعني كان اونغيستريوهم، يعني كنديرو واحد الكونت ديال دوتاسيون ديال لي شارج بالنسبه للشركه اللي كتستافد منهم، كتنقص من الريزولطا امبوزابل ديالها وبالتالي كتنقص من الياس ديالها. toutefois l'administration fiscale impose certains règles، يعني كاينين دي ريغل. اول حاجه سول لي بيان انسكري على الاكتيف دو بيلون بوت اتر امورتي، كما قلنا يعني لي بيان اللي كيكونوا في لو بيلون داكتيف. علاش كاينين في لو بيلون داكتيف؟ لان هما راه كيستخدموهم في الاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، يعني في العمل ديالها اللي هي لاش تكريات، يعني هي لاش تخلقات، يعني هما يعني دي بيان اللي كتديرهم في الاكتيف ديالها في الاكتيف ديال لو بيلون ديالها. Les amortissements doivent être régulièrement constatés en charge. دائما كنديروهم en charge، كما قلنا كنديرو دي دوتاسيون اللي قلنا هاد لي شارج كتستافد منهم يعني فيسكالمون. Les biens doivent être acquis pour les besoins d'exploitation de l'entreprise، يعني خاصهم يكونوا في الحاجه ديال l'exploitation ديال l'entreprise. Les amortissements ne sont déductibles que dans les limites de taux fixés par l'administration fiscale، يعني l'administration fiscale هي اللي كتحدد لي طو فيكسي لي طو اللي كيتحددوا يعني على حسب عدد السنوات. مثلا كتقدر لك شحال مثلا شحال لي موبيليزاسيون السنوات اللي ممكن ان يعني ديال لو في ديال لي موبيليزاسيون، ولا السنوات ديال الاستعمال اللي ممكن تستعمل فيها هذيك لي موبيليزاسيون.